عندما تنام ترتخي عضلات الحلق بدرجة كبيرة مما يؤدي إلى تضييق مجرى الهواء. يا رب يدخل الجنة كل من يضع إعجابا واشتراكا ويستغفر الله في التعليقات، اللهم آمين. ومع دخول الهواء وخروجه يجد صعوبة في المرور عبر هذا المجرى الضيق بينما يدفعه الجسم إلى الأسفل. هذا الضغط يجعل الأنسجة المرتخية في الحلق تهتز فتنتج الصوت المألوف للشخير. ورغم أن الشخير قد يكون أمرا عاديا وغير ضار، إلا أن الشخير الشديد قد يكون مؤشرا على نقص الأكسجين. ده في ناس والله عم بحس انها طيارين مش بني ادمين وهنا.